ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تخاطرتي مربات فنقل إيري ميديا كمي تحضروا نلوم ربوع 4 لكاتيت بقدام هاي تعزت مربات قريبا لغو نمكتالكم بخبري عدم سناي مكتال كبرى تخاطرتي باتي قدام هاي نرى قداس زعبامس انفلم عشال مرحي تيبيا نداي أبي أحمد مالي أبارلمان هاي تهاجر قريبو عبي تحاسوتات كحسو أب عيني محبرسو عالم آتيو يركبالو أبتز حسوا عبيت حسوتات نزبن منجستن إيرترا بفوليكا نعيلتات مكلخال إيرترا كتسلمينا تغطات المان تعزيمنا نيرنا بزعات إثيوبياوين نتعيش المرحيوم زعسوا حسوتات زتفلالي تعفاتن فيديوتاتن بموتا نحسوتاتو ناكالعو يركب اللو حدا كابتي عيش المرحي إثيوبيا أبي أحمد أبتز حسوا زنبر حسوتات زي استبهالولو نقدا اندرغاچو ناب إيرترا سديدي كبليو أبتو شعوان كوينات تግራይ أبزنبرلو قدو اندرغاچو منستر ጉዳያቶቻይ ናይ ኢትዮጵያ ይነበረን እዚ ዕሸል መራሕት ማሊ ኣብ ፓርላማናይ ሃገር ቀሪቡ ዝሓሶ ሓሶታትካ ክሳብ ክንደይ ከምዞ ዋሮዶን ንዓናን ኤርትራውያን ዝሓሰበ ጉዳይ ናብ ርእሱ ከምዝ ተገምጠሎ ካብዚ ጉዳይ ክትፈልጥን ክትረዳእን ኣይተሽገረን ነቲ ፈርካሽ ዝኾነ ሰራዊቱ ክኳሓል ንሓይልታት ምክልኻል ኤርትራ ከጨለም ዝፈሓራ ጉድጓድ ባዕሉ ኣትይዋ ይርከባሎ ክቡራት ተኸታተልቲ ክልተ ኣገደስቲ ቪድዮታት እናባኹም ከብለ اتقدامي برهانو جلا حيلتات مكلخال إيرترا أب تقرأي مسأتوه نتد مال عشل مرحينا يتهاجر جونوسايد فتيمرو كال نقرات غير زبولو زهابو مسكرنت اتكالايكا بوغن كلل تقرأي تمالي أبي أحمد كمزا عينت حاسوتات مسحاسوه زتوهابو أقداس قبر ملسي أكتاتيله ناباخم كبلاني سناي مكتال ከዛ በኋላ ደግሞ አክሱም ላይ ጭፍጨፋ ተፈጸመ የሚል ነገር አለና ወጣቱ ተደራጅቶ ከዛ ካለው ኃይል ጋር ግብግብ ስለገጠመን ምንድነው እናንተ ባላችሁ መረጃ አይደለም እዛ አንደኛ ጭፍጨፋው የተባለው አይነት አይደለም ጉዳት ደርሷል ግን የተወራውን ለሚዲያ ፍጆታ የዋለው አይነት አይደለም ጥፋት የሰራው ራሱ ቲፒኤልኤፍ ነው የሻቢያ ሰራዊት በዚያ ሳልፍ ተኩስ ከፈተባቸው በሲቪሎች ማለት ነው ሰራዊቱ በዛ ሲያልፍ የሻቢያ ተኩስ ከፈተባቸው ምን አድርጎ ከተማ ውስጥ ሚሊሻ ምናምን የታጠቀ ምናምን ሰክስጎ ማለት ነው ልክ እንደ ደፈጣ አይነት ማለት ነው ይሄን ያደረገው ደግሞ ከተማ ውስጥ ነው እነሱ ደግሞ ለመከላከል ብለው እከሌ አለዩ እርምጃ ወስደዋል ይሄ ነው የነበረው በየቤቱ የገቡ የሚለው አይደለም በቃ ከተማ አይደለ ተተኮሰበት ግብረ መልስ ሲሰጥ ከተማው ሰው ብዛት ስለሚኖር እንትን አድርጓል ጉዳት ደርሷል ያ ጉዳት እንዲደርስ ሆን ተብሎ ነው የሰራው በሰላም የሚሄድ ሰራዊት ላይ ታጣቂ አደራጅተ ከተማ ውስጥ ሳክስገ አስገብተ ተኩስ ከከፈትክ ምን ያርግ ታዲያ ሰራዊቱ ራሱን መከላከል አለበት ለመከላከል ደግሞ ማን ነው የታጠቀው ማን ነው ያልታጠቀው ብሎ ለመለየት ከባድ ነው እና እርምጃ የወሰዱባቸውን ሰዎች ላይ እርምጃ ወስደዋል ከዛ የሸሸው ያፈገፈገው ተከትለው እርምጃ ወስደዋል በዚህ መሃል ሰላማዊ ሰዎችም ጉዳት ሊደርስባቸው ይችላል ናብ መቀለ ቀድም ተሓዙ ከቢድ ብረት ስኩስ ዝነበር አብይ አህመድ እንዲ ብድሕሪ ከመቀለ ምስ ወፀ ኳስ ህፃውን ተቆልዑ አውሮፕላን ነፋሪት ሰዲዱ ህፃውን ተቆልዑ ጨፍጨፈ አብይ አህመድ ያጸደ ህፃናት ትምህርት ቤት ግን በጣም ዝገረመንስ መቀለ እንደ በሻሻ አርገናታል ኢሉ ዝተዛረበ ሰብአይ ባዕሉ መቀለ ከም ዘፍረሳ መቀለ ሁሉ ነገር ከም ዝመንጠላ ኢኮኖሚያ ቁጠባ ግዛዕን ፖለቲካ ከም ዘፍረሶ በሻሻ ማለት ንስተወዲላ ዝመፀ ብጣዕሚ ንእሽተይ ከተማ ገይሩ ዝገለጻ ሰብ
تقانقا تزواج عسو تزاروسو قديفو حزي تقلبيتو بتعندبت نسو مقالة من كم يخيئات تخل كلنا يو حنت جزاي فرستن جزاي يكون الناس أو تندموا يتم مقالة دا زيك بالكلو بسرو مالت تدنقص نيخا خالي كم يجيرو أو يحمد يكون مغنياتهم كم أنو مخان ويحمم كتكون لك مغنياتهم سي حسوتو كل كعلو بروباغندا كل كعلو تملكتي أفتي قدم بخلت شحن 13 أفتي بيت مغرب كجلس أنت لو بوتات الناس أول بخلت شحن 13 متشرشة مالتي بوتات الناس أول كاب حمورة قال لهم سكام مغلا ولا حدا سوي موتن نيكوي تزارو ون نيكوي ولا حدا سوي موتن يلو أبديت مخرج قريبا ما يجي بزقرم يلو كاو نا إرترا حيلي آتي إيوت وهايلهم كسي بتعمم مسكرة ولا متايلهم إرترا تزيج له نيرو خنطفئنا نيرنا يلهم طفئنا نيرنا يلهم تسلت تقوس آتي لهم هاي كزي يقول بعزوي نا إرترا حيلي معزن أبين آتي سيفلتي كما يوعل عسيرهم تزاراريهم وعل عسيرهم كأمسيهم كاو قتلوا نحنا شرم حزنا تمسرت أو قنص زولو تملكتي تمسرت أو قنص لم زلعلو مرنقصي نحنا شرم حزنا يلو نا إرترا دحريتي هاي مسني يلو بعزو أنا نحد حد كيناتكم نا إرترا حيلي بدحريت النقورة وساني مين يتصاوت كم زنورس ما نبي فلت كمين عقوم يحجزهم كم زنورة كمي تخوينات بتحيل نصي بلاش خمس زنورس يفلتي حدد بجيوغرافي مس إرترا زلنا ركب حسوي تجيوغرافي قمي تطعيم مملوساتهم حسوي كبرات تقاتلتي إذا كنتات كان زاب فيديو كنكتاتلون كنعزبون زتنحناي برهانو جلايقون كالوت سبسلطان نايسرعت بلتقنا أبتو شعوان نحيلتات مكل خال إيرتراز ملكت زهابو مسكرنت بوزع فيديوتات أب إيد ناش لزلو إذا عيش المراحي نزهابو مدناقر زقون حاسوتات نزقون يكون إتيوبياوي ويكا إيرتراو تقراوي كدناقر زخيل يكونان تقارو نعبيت حاسوتات نعيش المراحي إتيوبيا أبي أحمد أزي عقيلوهم بخمس عينت كنكتاتلو زتنحنا منقدي أبي أحمد سراويتون أب كل التقراي بدلات كنت فتسمى بمرقاز إذن أبز بالمنكستن إيرترا بفلايكا ناب حيلتات مكل قال إيرترا حجز قبر زلو موتوات نتتفت إيرو زركب زلو تقومدون ركباتن نمقلاف زعلمهم خانو أقدمهم نقيحملو يركب لو تفت إيرو زركب زلو تقومدون ركباتن بزقوان يكون منقدي دوزبلن زفر سنايكونان نسرعات بالتقنان كوراكورن أخلاباتون نزعيش المراحي حادة كابتي عبيت بدوطات كوينوان زركب زلو تقومدون ركبات أب منغو هزبتات إيرتران كلل تقراينيو عشان مراحي إتيوبيا أبي أحمد سراويتون نوبسن كدحن تمالي أبارلاما زحاسو حاسوت بخمس عينت منقدي بزعات إتيوبياوان أنصارو تلعيلهم يركب اللو كبرات تغطاتلتي نابتي كالاي نوريا قداس زعبامس نسقر أب تقراي بفلايكا بمعراب تقراي زكاد زلو كينات كاتسيلي يركبالو اتزعز النقر أب زو كينات كلتا تقارو نحاد حدوم يقاتلون يدامين مهلاميو حرا مريت مبال أب كل العفار شفيتهم تصنحو فنجال سراويت ناي تقراي بزاد كانن جيتاچون سرعات بلصقنا زمزوزون زمرحون مس سراويت فدرال سرعات بلصقنا بمخان አንጻር ሰራዊት ትግራይ ኩናት የካይደለው ትማሊ ካብዞም ሰራዊት በብዝሒ ከም ዝተማረኹ ካብ ክልል ትግራይ ቪዲዮታትን ስእልታትን እናተዘርግሐ ይርከባሎ እዞም ሓራ መሬት ምባል ጻድቃንን ጌታቸውን ዘሸፈትዎም አባላት ሰራዊት ትግራይ ነበር አንጻር ቡጾቶምም ኣብዙ ኩናት ክቃተሉን ክሳተፉን ብከምዚ ዓይነት መንገዲ ዘዋርድ መልክዑ ተማሪኾም ዝርከብ ዘለው እዛ ቪዲዮ ናባኽን ከብላይ እንከታተላ
تجارة أو بمن على الفايدة ما نتقبل مرة أو همتا فانا رجبرة على خالد من حق مرة حوالي بدك نجار إلى كاتدي فلي أكتر بدك نجار إنا لا سرحنا إحنا بتري هذا التجارة أجرنا ما من أحمد لكن يبقى ما عطوا جرب من تجارب منهم فايدة سمع عسكري وعلى وتر على كبرات تغطاتلتي إذا كنتات كنت أبز فيديو كنكتاتلو زتنحنايو إذا محرا مريت مبال شايفيتهم زتنحو أب كل العفار بخمس عينة منقدي سراويت تجراي ماريخوهم يركبالو نوتو معوز ركب زلو سراويتن من سراويت فدران منكسي تيبيا تسليفهم أنتارهم كينات زقات مزلو عبيت ملغتات يحليفهم يركبلو بروتو موريدهم ناب كل التجراي كملوسو زي كولن تداخوينهم نعومون كاب سراويت فدران منكسي تيبيان عشل مرحنا يتهاجرن فلم كم زيري ومن قبل اليوم أدلا يزبلوا سجمتات كوسد مخانم تمالي عبيت مرقت متنقطان حليفي يركبالو حرام ريت مبال زي شفته بتصاد كانن جيتاچون سرعت بالتجنان زمز السراويت بخمس عينت منقدي نسب تجراين نسراويت تجراين كدمي منقسقاسات مكيادو اجي زحفر كنتات كوين يركب كبرات تغطاتلتي نابتال ساينايمو داتا نوريز عبامس نسجر تحتاري سرعات بالتقنا تولوقو حبرات إمارات عرب بمسكام بمبرق أودبات كينات كم تخفته مراخبيتات نايسودان تبتابات حيزنا وتاير كبالوا بمسرة مراخبيتات نايسودان كم بعال سودان تريبون زامسلا نابلوم ليتي أبزوقع سرعات بالتقنا سراويتون عدكنا جوراتون أختيتو نتقام تحيلتات أريسيفن قلقل عدقات وجلتات نايدوب سودان حيزو دوب سجيرو أبلع سراويت منجست السودان متقعتي بمفتام دمي منصور زتبالت أقداسيت كتما أبتعتق زتركاتو كم زخاليو أبز زيناتات تتبتيبو زركب جلو أبز تقايدو زركب جلو كم زعينت دماو زقنا قجتن كيناتن سراويت فدرال منكسي إثيوبيا كم زتساتفه ناي حبرات إمارات عرب درونات كاوشت مريت إثيوبيا بينشانغول قمز تبقيسن أبلع سراويت منجست السودانن عدكنا جواراتون كبيت جتباله متقعتي كم تفتما لعلواي وتهدروا أزازي ناي منجست السودان نسودان تريبون كم زحبريو أبز تبتابات تقليتون تدغيسون زركب زلو سرعات بالتقنا بخمس عينة منقدي نكوينات سودان بوقعة تنبيرو يركبالو كوينات سودان ناب قرباب تاقرات بفلايكا ناب إثيوبيا كيلحم بايتو تتا ودب حبرات هاقراتن زتفلاليو مزوزوبا زقدوس وقناتن كوتو تلحو متنقطاطات سرعات بالتقنا كسومعي كالن بخمس عينة منقدخا ناب لومي أبزوقع كوينات سودان ناب دوبات إثيوبيا تسقاقير يركبالو سراويت منجسو سودان بعبيو نزي سرعات بالتقنا أكايد وزركب زلو كمز عينة حادقنيا متقعتي انت عينة قبر ملسن ملاشن كهبويم حبيرنا كنكتاتلن كنعزبنينا تمالي أبين شانقل قمت زركب مسالتي أدروناتن أتواراتن ناي سرعات بالتقنا أبلعليو دبداب درونات كمز تخيده أبجيناتات ناباقم أغريبينير إذا حجب وقن سرعات بالتقنا تغيرو زركب زلو كمز عينة متقعتي ناتو قبر ملسي كخون كمز خل مسودان كربت زلو مقناتون كانت انتانتات حجوام يوجلو أزي بمبرغ وقن تغسيتو زركب زلو كمز عينة حارقنيان أوات أرم كنتات إثيوبيا ناب كنتات سودان بوقعنتو كينات تجنبيراتو تركبالا منجستو سودانن سراويت نايت هاجرن أبزغتلو ساعتات مغلطيتات كوتو مقانمون سودان تريبونن كالوت مراقبيتات ناي سودانن أبتبتاباتن تغيسن يركبالوا عشال مرحي إثيوبيا أبي حمد كدامي حبرات إمارات عرب بمخان أب سودان عدكنا توراتن تراي مسجار كياغلو بخمس عينة منقدي بغطتا أب كينات سودان مستتافو إثيوبيا نزوبان نابكالا حدقاتات زسقاقر كنتات كوين يركب كبرات تغطاتلتي فانكل إيري ميديا نلوما داليز نبوركو قداماي تحست مدبات إذا خطكاتات الوطن حكومي زمسل نيرو أمنا يمشيت بكال مدبات كساب النراغب سلام وسناي أبزلوخمو بروخ معالت دكريم فانكل إيري ميديا